السلام عليكم شباب، شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير. طبعا وياكم حمو او جيمرز عراقي حبيبي. طبعا جبت لكم لعبة خرافية، ومثل ما تعرفون انا مثل ما وعدتكم قناة راح تكون للالعاب فقط، او اذا صار لنا مجال راح نسوي شروحات او جيمات بلايات، اكيد جيم بلايات راح نسوي لان هي للالعاب او للجيمرية. طبعا مثل ما اكيد انتم تعرفون انا شغل العاب، جبت لكم اليوم لعبة كلش خرافية، ولعبة الجرافيك مالتها ما شاء الله عليه، فيزيائية يعني مو كلش زينة الفيزيائية مالتها، انما حلوة يعني. اللعبة هاي عبارة عن واحد يعني يلعب يحارب مثل الفضائيين، حارب فضائيين. طبعا اكو فيلم، هذا فيلم نشرت قبل اعلنت قناة MBC 2 اعلنت هذا الفيلم قبل طلع على التلفزيون، ما اعرف اسمه صراحة نسيته. هو مثل هذا يعني، انما ذاك لا يجونك وحوش عادية، واحد واقفين بالقاع، نشرت مالت اللعبة قبل شوي، انما هذا يعني مثله بس هذا مطور. وايضا هو يركب مركبات كلش حلوة، مركبات خرافية يسوقها عاد انت تسوقها. وطبعا هسه حاليا مو انا اللي دا العب، عفوا انا اللي دا العب بس دا اسجل بغير مرة، يعني مو انا اللي هسه، يعني مثل ما تشوفون ذاك التسجيل اليوم مال التسجيل مو بزين، فسجلت الفيديو وهسه قاعد احط له الصوت، لان ما العب انا صراحة اروح الصوت، لان تعرف من نلعب ما اقدر اسولف، يعني لازم اركز على اللعبة. وهاي هنا انا لطمت مرتين وما دبرتها، ما عرفت اول بداية ما عرفت اسوقها صراحة. مثل ما شفتوا هاي المركبة تونا اخذتها. طبعا هاي ينطونك اياها اول بداية المرحلة بعد ما تقتل هذا الوحش الكبير. طبعا تمشون كل شوية يلا يجيك هذا الوحش الكبير، عاد تقتله وتطلع. ما تشوفون هذا سوق المرحلة. طبعا اللعبة ابد ما تثقل، فهي طبعا هذه ما مثقلة، فاذا ثقلت يعني هذا البرنامج مو بزين، لان صراحة بالفيديو كلش يثقل هذا البرنامج. كان عندي برنامج مال الالعاب وهسه حاليا موقف، ما اعرف شبيه، برنامج يصور العاب وقف ما اعرف شبيه. المهم هسه هاي اللعبة فيزيائيتها خرافية خرافية كلش، فإذا عجبتكم إن شاء الله أخليكم رابطها أسفل.